تعظم نفسي للرب وتبتهج روحي بالله مخلصي، لأنه نظر إلى تواضع أمته، فها منذ الآن تتوبني جميع الأجيال، لأن القدير صنع بي عظائم وأسمه قدوس، ورحمته إلى أجيال وأجيال للذين يتقونه. صنع عزا بساعده وشتت المتكبرين بأفكار قلوبهم، حطت المقتدرين عن الكراسي، ورفع المتواضعين، أشبع الجياع خيرا والأغنياء أرسلهم فارغين، عدد إسرائيل فتاه فذكر رحمته، كما كلم آباءنا لإبراهيم ونسله إلى أبد الآبدين. آمين آمين آمين. فيات.